كاينه ولا ما كايناش؟ باش ما تبقايش نتيا كتعاودي القصة ديالك. فيما يوقع شي مشكل وتبغي تبدلي شي حاجه، كتبقاي تعاودي القصة ديالك: وانا درت لك، وانا فعلت لك، وانا صبرت معاك، وانا العام فلان فلاني، وانا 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 وانا. هذاك الشيء هذاك، ديك الاغنية غنيها لراسك، حتى واحد ما يتسوق ليك. الزوج ديالك اللي كيكون عندك مع هذا المشكل. شكرا فراشه حبيبتي، شكرا. اللي عند النساء اللي عندهم هاد المشاكل هادو، راه ديك الهضرة وديك التعاود اللي كتعاوديه نتيا على الراجل ديالك، دار لك وفعل لك وانتيا صابره معاه، هو ما كيشوفهاش اصلا هكذاك. شكرا ربيعة حبيبتي، شكرا. يعني غير وفري الوقت ديالك ووفري الطاقة ديالك ووفري ال énergie ديالك على التعاويد. والنهار فلان فلاني مشيت شريت الحاجة الاخرى، ومشيت النهار فلان فلاني مشيت شريت ومشيت درت ونقصت من راسي. هو ما كيشوفهاش تضحيه، قليل جدا.